مش احنا اللي بنقول البنات شمال، انت اللي بتقول البنات شمال. بصوا شمال، البنات شمال. انا قلت حاجه من عندي، انا جبت حاجه من عندي. شمال، البنات شمال يا ده بيتاكد علينا كمان. رجاله يا طه. ايوه احنا طاهرين. بركات وتحل علينا. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم موكا في فيديو جديد النهارده. وقبل ما نبدا متنساش تعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناه لو انت اول مره تشوفني او انت اول مره تشوفيني. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان تشوفوا كل جديد. ونقدم لكم الآن بعد البحوثات والعناء طويل بعد 25 عام من اكتشاف واجتهاد التكنولوجيا، تم البحث واكتشاف كائنات فضائية في مصر، كائنات يجب أن تنقرض. بهبد. ومعانا أول اكتشاف غريب جدا جاي من كوكب تيك توك، كائن فضائي منعرفوش جنسيته ايه بالظبط، بس يلا نشوف سوا. ايه الفرق ما بين الشخير والشخر؟ ايه الفرق بين الشخير والشخر؟ مش عارف. لا تقول لنا. الشخير هي عملية طبيعية جدا للإنسان وهو نايم. طبيعي؟ مفيش قيصر يعني؟ ماشي. أنا عايز جملة مفيدة. قول لي جملة مفيدة عشان أفهمك. أما الشخر هو بنعملها واحنا صاحيين بس بناء على شخص. بنعمل ايه احنا صحيين؟ انا بشوف ناس بتعملها نايمة بس مشفتش حد بيعملها. مستفز جدا ما بنقدرش نرد عليه فبتطلع تلقائيا مننا. هي ليه عملت وضع البوس ده في الاخر؟ انت مستني حد يعني عشان جاوبت يعني على السؤال ده؟ مستني حد يبوسك يعني؟ لا بس برافو والله، جاوبت صح. سقف يا ابني سقف. ومعانا الاكتشاف التاني، فيديو غريب برضه، يلا بينا نشوفه. الله عصفورة، خليك باصص كده يا حبيبي لحد ما اروح انا اشوف حبيبي التاني وبعد كده ارجع لك تاني. يلا نكمل. وكل ده هو لسه باصص، يعني راحت قابلت التاني وهو لسه باصص كده. يا ابني الحق يا ابني، هتتشقط منك وانت لسه باصص على العصفورة. لا وايه كمان ده، يعني ده لسه واقف، او اللي هو لابس شعره عامل زي المكنسه ده لسه واقف. اسف على يعني. ايه ده يعني؟ كمان بص عليهم، يعني شافهم كمان ورجع تاني. شفتوا انت حد قري اكتر من كده؟ يعني شفتوا انت حد قري اكتر من كده؟ يعني كمان بعد ما شافه هو بيدخله، لا يعني جه ماسك ايديها وماشي عادي بقى ونافخ صدره. يا متخلف يا ابن المتخلف، ده هي تلعن اليوم الاسود اللي شفناك فيه. ومعانا الاكتشاف التالت اللي هو الاكتشاف الاول، يعني نفس الشيء. يلا بينا نشوف. مش قادر اكمل معاك. انا بحبك اكيد مش هقدر تكمل بشعرك ده، شعرك اللي والله في فران. استغفر الله العظيم يا رب. كمل يا ابني. بس مش قادر. خلصت كلامك؟ بيحبها بس مش قادر، ما اكيد مش هتقدر يعني. خلاص ما تولع وتتفلق وامور في 60 ده، وانت شايفني يعني مموتة نفسي عليك؟ انا لو في 60 ده يا ام شعر وحش. ماشي. ان شاء الله ما عنك كملت، انا اصلا انا غلطان. هي غلطانه مش هتكمل معايا، ده كانت حلوه. معانا الاكتشاف الرابع، دول مش جايين من كوكب تيك توك، دول جايين من كوكب الخلاء. عيب. يلا نشوف سوا. والاشبه المرميه ورايا، قلبي ناسي قاسي على جرحي بقوم وانام. ايه يالا انت وهو؟ يالا انت تاكلونا ولا ايه؟ جرايه دي يا خايب يا هلا. واد يا خايب انت. يالا انت عاملين وضع الاكل على طول ولا ايه؟ ايه في ايه؟ بالراحه اتكلم بالراحه. طب بفرح بتجرح والسلام يا حب سلام. سلام. والله ما انا مكمل الفيديو. عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. ومعانا الاكتشاف الرابع يا جماعه، يلا بينا نشوف سوا. مالكم ماسكين البنات شمال، البنات شمال. مالكم ماسكين البنات شمال، البنات شمال، البنات شمال. ده الواد ده سوبرمان سوبرمان سوبرمان. على فكره مش احنا اللي بنقول البنات شمال، انت اللي بتقول البنات شمال.
بصوا شمال البنات شمال. انا قلت حاجه من عندي، انا جبت حاجه من عندي. شمال البنات شمال يا ده بيتاكد علينا كمان. رجاله يا طاهر. ايوه احنا طاهرين. بركات وتحل علينا. ايوه هتحل عليك. عارفين مسلسل الزوجة الرابعة يا جماعة؟ هو والله انت تروحي تمثلي معانا الفيديو السادس. يلا بينا نشوف. ايه يا عم؟ الهدوم حلوة، انت مالك مش عاجباك يعني ولا ايه؟ ايه يا حبيبي؟ ايه يا بابا مالك؟ هو بيحل على الفرخة وقع من فوق السطح عند جيرانهم ولا ايه؟ مش فاهم. ايه ده؟ ايه ده؟ مش فاهم يعني. كمل الفيديو. انت ازاي كده يا ابني؟ انت ازاي كده؟ لا بس ايه ده؟ انت واقع يا ابني على رجلك ولا ايه؟ بتاع ما تقع رجلك بادج ولا يعني على بختي وبختك يابا. الفيديو اللي بعده نفس الكائن الغريب. يلا بينا نشوف. في رجاله بتقول ان البنات استرجلت. احب اقول لك ان لو البنات استرجلت ده علشان الرجاله اتنسونت. ومالك فرحانه اللي كده؟ يخرب بيت سنان الفيران دي. الفيديو اللي بعده يلا بينا نشوف. انت ابوكي تاجر سلاح اصلي. اما هي ابوها تاجر سلاح، انت يبقى ابوكي تاجر ايه؟ ده انت ابوكي تاجر مخدرات وبودره بشكل كده انت عاملاها بشعرك الاحمر ده. انت يا بنت بجد صاروخ، موت المف عليكي بدوخ بنقم اعيش معاكي لو حتى في كوخ، حبك لم نصف النافوخ ومش حافظه الاغنيه. والله ده انت اللي مخك لمس في العمود، يخرب بيت اهلك. نعم، إنها المخدرات. ووصلنا اخر الفيديو. لو عجبك الفيديو وضحكت من قلبك اعمل لايك واشترك في القناه وتفعل الجرس عشان تشوف كل جديد. يلا.